اليوم ميمتي ودتنا بشربة مفورة بالبوبنيط. شوفوا ما شاء الله تبارك الله هاك البوبنيط. قولوا لنا انتم منين، شنو تسميوه، كان تحبوا على الوصفة متاعه اكتبونا في تعليق. هو والشربة، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. هذا صحن متاع زوز من الناس، راهو يوكل 4 من الناس عند ميمتي. شوفوا ما شاء الله حاجة بنينة على الآخر. باش نوريكم البوبنيط، شوفوا شخشخ حاجة عالمية. قولوا لنا انتم تسميوه بوبنيط ولا لا معناها. وشوفوا لي يا جماعة الشربة كيفاش فاركة كعبة كعبة. شوفوا بالحق الشربة كيفاش فاركة كعبة كعبة ما شاء الله. هذيك السر متاعها في التبثبيثة متاعها بزيت الزيتونة من اللول. شوفوا ما شاء الله، كلها كبدة كلها بنة، بصراحة حاجة عالمية الشربة هذه، لازمكم تجربوها ولازمكم تتبعوا وصفات ميمتي وقناتنا على وصفات ميمتي. واكتبونا في التعليق شنو الوصفة الجاية اللي تحبوا نهبطوها لكم.